الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. على بركة الله نفتتح هذه الجلسة. سيدة والسادة الوزراء المحترمين، السيدات والسادة النواب المحترمين، أيها الحضور الكريم، استنادا إلى أحكام الفصل الثاني والأربعون من الدستور وعملا بأحكام القانون التنظيمي رقم 95/5 المتعلق بطريقة تسيير اللجان النيابية لتقصي الحقائق، كما تم تغييره وتتميمه بالقانون التنظيمي رقم 0054، وطبقا لمقتضيات النظام الداخلي لمجلس النواب، وبناء على اقتراح مكتب المجلس والاتفاق الحاصل في ندوة الرؤساء، نخصص اليوم هذه الجلسة لتقديم تقرير اللجنة النيابية للبحث والتقصي حول أحداث سيدي إفني. وكما في علمكم فقد كون مجلسنا الموقر بطلب من الفرق النيابية لجنة لتقصي الحقائق بتاريخ 18 يونيو 2008 حول الأحداث التي عرفتها مدينة سيدي إفني. وقد باشرت هذه اللجنة أشغالها في إطار المقتضيات القانونية المؤطرة لهذه الأشغال داخل مقر مجلس النواب، كما انتقلت إلى عين المكان وأعدت في نهاية أعمالها تقريرا كاملا ومفصلا في الموضوع قدم لرئاسة المجلس داخل الآجال القانونية. وقبل أن أعطي الكلمة للسيد مقرر اللجنة من أجل تقديم التقرير، أريد باسمكم أن أتوجه بهذه المناسبة بالشكر الجزيل إلى السيد الوزير الأول والسادة أعضاء الحكومة وجميع المنتخبين المحليين وكل من ساهم بصفة مباشرة أو غير مباشرة في تسهيل مأمورية هذه اللجنة. كذلك أريد أن أتوجه بالشكر الجزيل لأعضاء اللجنة على المجهودات التي بذلوها في القيام بهذه المهمة الدستورية النبيلة التي أنيطت بهم. وأريد كذلك أن أحيط المجلس الموقر علما أن التقرير سيوزع مباشرة بعد نهاية هذه الجلسة، وأن المجلس سيخصص إن شاء الله يوم الأربعاء 24 ديسمبر 2008 جلسة عمومية خاصة لمناقشة مضمون هذا التقرير. وإذا سمحتم سأعطي الكلمة الآن مباشرة للسيد المقرر السيد النائب المحترم عمر السنتيسي، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السيد الرئيس المحترم، السيدة والسادة الوزراء، السيدات والسادة النواب المحترمون، يسعدني أن أقف أمام المجلس الموقر لتقديم خلاصة أعمال اللجنة النيابية لتقصي الحقائق حول الأحداث التي عرفتها مدينة سيدي إفني يوم 7 يونيو 2008 كما توصلت إليها اللجنة، وكما هي مسطرة بتفصيل في التقرير النهائي الذي صدقت عليه بالإجماع ورفعته إلى السيد رئيس مجلس النواب بتاريخ 25 شتنبر 2008. هذه اللجنة التي شرفني زملائي في المجلس بأن أكون أحد مقرريها قد انطلقت في عملها الفعلي كما يعرف الجميع بعد أسبوعين فقط من تاريخ الأحداث، وتمكنت بعد 6 أسابيع كاملة من العمل المتواصل في الزمن والمتنوع من حيث أمكنة مباشرته بالخروج بخلاصات واستنتاجات حول هذه الأحداث. إن الاستنتاجات والتوصيات التي خلصت إليها لجنتنا والتي سأعود إلى بسطها أمامكم في آخر هذه الكلمة جاءت بناء على تمحيص دقيق وعميق لكل المعطيات والحيثيات المرتبطة بالأحداث، وكذلك على القراءة الموضوعية والمجردة من كل مقاربة ذاتية أو عاطفية أو سياسية لكل مكونات اللجنة. وقد ساعد على هذا الأمر المستوى الفكري المتميز لأعضائها ومهنية الأطر الإدارية والتقنية التي صاحبت عملها، وعلى الخصوص المتابعة الفعلية للسيد رئيس المجلس من خلال توفيره لكل الظروف الملائمة لعمل اللجنة ومدها بكل الإمكانيات
والوسائل المادية والبشرية لإنجاح مهمتها. وهنا لا بد من أن نشيد بامتثال الأعضاء الكامل للإشكالية الأولية التي وضعناها لتأطير عملها داخل اللجنة، والمتمثلة على الخصوص في البحث الجاد عن جواب موضوعي وصريح ومستقل عن كل التأثيرات أيا كان نوعها مصدرها، وذلك بعيدا عن كل الأحكام المسبقة، قصد معرفة ما وقع في سيدي إفني يوم 7 يونيو 2008 وكيف وقع ولماذا وقع وما حجية وصدقية ما تم تداوله بمختلف الوسائل. سيد الرئيس، السادة الوزراء، السيدات والسادة النواب، يسعدني مرة أخرى أن أقدم إلى مجلسنا من خلال هذه المداخلة عصارة عمل اللجنة بعدما أقف بشكل مختصر عند منهجية العمل الخاصة بها وتقديم بعض المعطيات النوعية والكمية عن أعمالها والخطوط العريضة للشهادات والإفادات المستقاة من الميدان ولدى الساكنة والمسؤولين بكل أصنافهم وتراتبتهم السياسية والإدارية، وكذا لدى ممثلي المجتمع المدني المحلي والوطني. أولا، على مستوى العمل النوعي والكمي للجنة، إن الوقوف عند هذا النوع من المعطيات اعتبرناه ضرورة منهجية لتحرير التقرير الذي تقدمنا به، وذلك لإعطاء فكرة واضحة عن حجم العمل وطرقه، وهذا يعتبر معطى ضروريا لكل تقييم موضوعي لأي عمل كان. وثانيا، لضمان شفافية العمل من خلال إبراز كل المعطيات المرقمة. فعلى مستوى استدعاء الشهود فقد تم توجيه 54 رسالة طلب استماع واختار بالاستماع، منها 3 فقط كانت من أجل التحفظ على مشاركة أحد شهود اللجنة في إحدى البرامج التلفزية، نقول فقط تحفظا وتذكيرا بمواد القانون التنظيمي الذي يعرض هذه الحالات للمساءلة القضائية، وليس طلب منع البرنامج كما تم الترويج له من طرف بعض الأوساط آنذاك. أما فيما يخص عدد الشهود ونوعيتهم، فقد استمعت اللجنة في الموضوع إلى 190 شخصا، منهم 4 مسؤولين حكوميين و12 مسؤولا محليا وإقليميا وجهويا، و5 ممثلين عن منظمات المجتمع المدني، و5 ممثلين محليين للأحزاب السياسية، و8 من عناصر الأمن المشاركة في عملية تدخل ليوم 7 يونيو 2008، بالإضافة إلى مسؤول قضائي واحد و155 مواطنا من سكان مدينة سيدي إفني. وهكذا فقد نظمت اللجنة 190 جلسة استماع، بالإضافة إلى 4 جلسات تنظيمية و6 جلسات أخرى للبث في محاضر جلسة الاستماع والاطلاع على وثائق العمل، و8 جلسات أخرى لقراءة مشروع التقرير النهائي والمصادقة عليه. وللإشارة فإن جميع أعمال اللجنة تم توثيقها من خلال تحرير محاضر مفصلة وأخرى مختصرة بخصوص كل جلسة استماع، بالإضافة إلى التسجيل بالصوت والصورة لكل أعمالها علاوة على هذا التقرير النهائي. وهكذا جمعت اللجنة 75 شريطا صوتيا مجموع سعتهم 112 ساعة، و28 قرصا مدمجا صوتيا، و163 قرصا مدمجا تحت نظام DVD، وتوصلت ب 435 صورة فوتوغرافية، من بينها صور مكررة توصلت بها اللجنة من جهات مختلفة. كذلك توصلت اللجنة بلائحة ل 14 سيارة للقوات العمومية ونوعية الأضرار الملحقة بها يوم الأحداث، لائحة بأسماء 36 مصابا من بين قوات الأمن والقوات المساعدة جراء أحداث يوم 7 يونيو 2008، لائحة بأسماء 34 مصابا مع تبيان نوعية الإصابات من بين المدنيين من ساكنة سيدي إفني، لائحة بأسماء 12 شخصا محالا على العدالة، لائحة بخسائر شاحنات نقل الأسماك وعددها 80 شاحنة، 17 محضر معاينة أنجزت من طرف محلفين قضائيين تثبت الخسائر الملحقة بأصحاب الشاحنات وبتعفن حمولتها من الأسماك. ثانيا، مضامين الشهادات والإفادات، فقد وقف التقرير من خلال هذا المحور عند مختلف الإفادات التي استقتها مباشرة من الشهود، وحاولنا ترتيبها وتصنيفها بحسب نوعية المستمع إليهم لتسهيل قراءتها وإبراز تقاطعاتها وتناقضاتها. فيما يخص المستمع إليهم من ساكنة سيدي إفني، فقد تمكنت اللجنة من تقسيم إفادات الساكنة إلى فئتين: فئة أكدت المداهمات وإتلاف الأثاث وتكسير الأبواب والضرب والجرح، السب والشتم والإهانة، التجريد من الملابس، سرقة الأموال والهواتف النقالة. وفئة ثانية
أكدت عدم تعرضها للضرب سواء داخل المفوضية أو خارجها، مؤكدة أنه رغم اعتقالها واقتيادها إلى مفوضية الشرطة فقد تمكنت من استرجاع هواتفها النقالة والأموال التي كانت بحوزتها في أظرفة بأسمائها عند إخلاء سبيلها في نفس اليوم. أما المستمع إليهم من المصابين من رجال الأمن والقوات المساعدة فقد أكدت هذه الشريحة أنها تعرضت للرشق بالحجارة من طرف المتظاهرين عند مدخل المدينة حينما كانت تحاول إزالة المتاريس من الطريق العام، وأنها أصيبت جراء ذلك بكسور وجروح مختلفة. فيما يخص المستمع إليهم من المنتخبين وممثلي الأحزاب السياسية فقد أرجع أغلب المستمع إليهم من هذه الفئة الأسباب التي حركت المسيرات الاحتجاجية بالمدينة وأدت إلى ظهور مجموعة السكرتارية المحلية لسيدي إفني إلى اعتبارات منها ما هو مرتبط بتدبير الشأن المحلي، ومنها ما هو مرتبط بتخلف الحكومة عن إنجاز بعض الوعود على أرض الواقع، وتجاوز السكرتارية المحلية لدورها المدني ولعب دور سياسي أساسي في اتجاه مؤسسات الدولة، وحملوا المسؤولية فيما وقع إلى التصرفات غير المسؤولة التي صدرت عن السكرتارية المحلية من جهة، والتغاضي الملحوظ للسلطة عن التصرفات غير العادية من جهة ثانية. وفي نفس السياق نفوا جميعهم وجود قتلى أو اغتصابات في صفوف المتظاهرين يوم الأحداث. ما إفادة ممثلي المجتمع المدني والجمعيات الحقوقية، فاعتبارا لمحتويات بعض التقارير التي أصدرتها هيئات حقوقية بعد أحداث سيدي إفني، قررت اللجنة استدعاء بعض ممثلي هذه المنظمات وكذا بعض الجمعيات التنموية المحلية بغية الوقوف على مصادر المعلومات الواردة في تقاريرها والاطلاع على الإشكالات التنموية الخاصة بالمنطقة. وهكذا فقد تم الاستماع إلى 4 جمعيات يمكن إجمالا تلخيص المعلومات والمعطيات التي توصلت بها اللجنة من خلال هذه المصادر في النقاط التالية. فقد صنفت إحدى المنظمات الحقوقية أحداث سيدي إفني تحت خانة الانتهاكات الجسيمة لحقوق الإنسان، وربطت ما وقع في المدينة باحتقان الوضع الاجتماعي الناتج عن إهمال المنطقة والتأكيد على بعض التجاوزات كالسرقة وهتك العرض في شخص السيد محمد إيشو والضرب المفرط والاعتقالات التعسفية. فيما اعتبرت منظمة أخرى أحداث سيدي إفني بمثابة عقاب جماعي للساكنة وانتهاكا لحقوق الإنسان، وأن محاصرة الميناء جاءت نتيجة لتخلف المسؤولين عن الوفاء بمجموعة من الوعود حول مطالب الساكنة. ورغم هذه الإفادات أكدت ممثلة إحدى المنظمات عدم علمها الشخصي بمجريات الأحداث ودقائقها، وطلبت من اللجنة الاستماع إلى ممثل فرع جمعيتها بتيزنيت على اعتبار أنه كان في صلب الأحداث. هذا الأخير أكد بعض الخروقات المذكورة كاستهداف العجزة والسرقة وتحليق الطائرات فوق المدينة والاغتصاب في شخص السيدة مريم أيت محين، مضيفا في نفس الحين أنه في الحقيقة لم يستطع الدخول إلى مدينة سيدي إفني يوم 7 يونيو 2008 وأنه استقى معلوماته من مصادر مختلفة دون تحديدها. ما فيما يخص بعض الجمعيات التنموية المحلية فقد صرحت أن ما وقع في سيدي إفني يمكن رده إلى ما يلي: إهمال المنطقة اقتصاديا وتنمويا، لا سيما غياب الاستثمارات بالمنطقة الصناعية التابعة للميناء وتخلف المسؤولين عن إنجاز بعض المشاريع. احتقان الوضع نتيجة حسابات سياسية مرتبطة بالانتخابات التشريعية الجزئية، سيما بعد إلغاء مقعد برلماني مما فتح باب المزايدات السياسية على مصراعيه. ما فيما يخص شهادة المسؤولين المركزيين والجهويين والمحليين، فيمكن إجمال المعلومات والمعطيات التي توصلت بها اللجنة من مختلف شهادات المسؤولين أعلاه على النحو التالي: أولا، بخصوص الوضع الاقتصادي بالمنطقة، فقد أجمعت الشهادات على نقطتين أساسيتين: الإقرار بالمجهودات المبذولة في المنطقة من طرف المسؤولين مركزيا وجهويا ومحليا من حيث حجم المشاريع التي تم إنجازها أو التي هي في طور الإنجاز، سيما الشبكة الطرقية والاهتمام بالبنية التحتية للميناء. الإقرار بوجود مشاكل لا سيما بالميناء الذي يعتبر الرافد الأساسي لاقتصاد المنطقة، وخاصة ظاهرة الترمل التي تعرفها مختلف مناطق الموانئ الجنوبية بالمحيط الأطلسي وصعوبة الولوج إلى المرسى، وكذا توقف الميناء عن الأشغال لفترة زمنية وتسجيل بعض الحوادث به علاوة على غياب الاستثمار بالمنطقة الصناعية. ثانيا، بخصوص التدخل الأمني يوم 7 يونيو 2008، فقد أكد المسؤولون بخصوص ما وقع بسيدي إفني أنه
أن بدايته ترجع إلى تاريخ 30 ماي 2008 يوم الإعلان عن نتائج القرعة التي نظمها المجلس البلدي لأجل توظيف 8 أعوان للنظافة من أصل 800 مرشح، حيث عم استياء وغضب من لم يسعفهم الحظ، الشيء الذي استغله أعضاء ما يسمى بالسكرتارية المحلية من خلال تعبئة الغاضبين وتحريضهم على الاحتجاج ضد المسؤولين ودعوتهم للتوجه صوب الميناء والاعتصام به ومحاصرته. وقد أكد المسؤولون أنه بالرغم من خطورة هذه الوضعية المتمثلة في حصولة مرفق عمومي وتعطيل الأشغال به ومحاصرة الشاحنات المحملة بالأسماك، الشيء الذي نجمت عنه خسائر مادية واقتصادية بالميناء، فإن السلطات فضلت منطق الحوار والوساطة التي شارك فيها نواب المنطقة وأعيانها ومنتخبيها، غير أن تعنت وإصرار المتظاهرين على تحقيق مطالبهم التعجيزية اضطر السلطات إلى التدخل أمنيا لفك الحصار على الميناء ورفع الضرر على العاملين به. وقد صرح المسؤولون في هذا الصدد أنه تم إمهال المعتصمين 24 ساعة قبل التدخل، وأنه تم إنذارهم طبقا لمقتضيات القانون. وبالفعل وقع التدخل الأمني يوم السبت 7 يونيو 2008 لفك الحصار عن الميناء والمحافظة على الأمن داخل المدينة، حيث تم إلقاء القبض على 187 شخصا أفرج عنهم استجابة لبعض الوساطات، في حين أحيل 11 شخص على النيابة العامة، وأن هذه العملية تمت تحت إشراف السيد وكيل الملك. وفي نفس السياق اعتبرت السلطات أن الأحداث التي وقعت كان مخططا لها بشكل مسبق بدليل عدم التجاوب مع مختلف المساعي الودية، وأن السكرتارية المحلية عبأت أتباعها ضد السلطة، كما أنه تم الإقدام على إحراق سيارة قائد المقاطعة الحضرية الثانية ومحاولة اغتياله. وقد نفت السلطات الأخبار الشائعة حول سقوط قتلى، كما نفت في ذات الوقت وقوع حالات اغتصاب، حيث لم تتوصل بأي شكاية في الموضوع. أما بخصوص الموقف الإعلامي من أحداث سيدي إفني، فقد أكدت السلطات المعنية أن وسائل الإعلام تعاملت معها بالموضوعية والحيطة دون تهويل أو تهوين، وذلك قصد تفادي الخلط والتغليط في معالجة الخبر، لا سيما في هذا النوع من الأزمات. وأنه في هذا الصدد تم العمل على تقريب المواطنين من حقيقة الأوضاع، وبثت تصريحات لبعض السكان وبرلمانيي المنطقة، كما أنه بعد استقرار الأوضاع تم بث روبورتاجات إخبارية من قلب الحدث لأجل تقريب المواطن المغربي أكثر من الأجواء العامة بالمدينة. وقد أكد نفس المصدر أن ما روجت له قناة الجزيرة عن أخبار وإشاعات حول سقوط 8 قتلى أمرا مغلوطا وخبرا كاذبا يشوش على الرأي العام ويتنافى أخلاقيات الإعلام النزيه. ثالثا، بخصوص تطور الأحداث، لقد تبين لأعضاء اللجنة بعد التمحيص في المعطيات وتحليل مضامين الشهادات أن ما وقع في سيدي إفني يوم 7 يونيو 2008 ترجع جذوره إلى سنة 2003، حيث تطورت هذه الأحداث بشكل تصاعدي وتسلسلت عبر محطات مختلفة، سأقف عند أهمها. وهكذا فبتاريخ 22 ماي 2005 قامت السكرتارية المحلية بتنظيم مسيرة احتجاجية إلى مقر باشوية المدينة رافعة مطالب محددة. بتاريخ 7 غشت 2005 نظمت السكرتارية مسيرة أخرى أعقبها تدخل قوات الأمن لتفريق المتظاهرين، نتجت عنه إصابات مختلفة في الجانبين. بتاريخ 22 فبراير 2006 صدر عن السكرتارية بيان يرفع من سقف المطالب. بتاريخ 30 يونيو 2006 تعرض موكب الوفد الرسمي المشارك في احتفالات ذكرى استرجاع الإقليم للرشق بالحجارة، اعتقلت على إثره قوات الأمن 17 فردا من المشتبه فيهم، تم الإفراج عنهم فيما بعد من طرف النيابة العامة. بتاريخ 25 يونيو 2007 دعت السكرتارية في بيان لها إلى مقاطعة الاحتفالات الرسمية والانتخابات حتى تحقيق المطالب. بتاريخ 29 يونيو 2007 دعت كذلك ساكنة المدينة إلى القيام بمسيرة والاعتصام أمام ثكنة رجال المطافئ. بتاريخ 25 أفريل 2008 أصدرت بيانا يدعو إلى اعتبار يوم الجمعة 29 أبريل من نفس السنة يوما للغضب والاحتجاج. اعتبارا لهذه الكرونولوجيا، يظهر أن التدخل الأمني اليوم 7 يونيو 2008
لم يطرح كخيار ضروري إلا بعد نفاذ كل المساعي الحبية وفشل الوساطات التي قام بها برلمانيو المنطقة والمنتخبون الجماعيون والأعيان. رابعا، استنتاجات اللجنة حول أحداث يوم 7 يونيو. فقد سجلت اللجنة مشروعية المطالب التنموية لمختلف مكونات مدينة سيدي إفني من منتخبين وفعاليات سياسية واقتصادية وهيئات المجتمع المدني، سواء ما تعلق منها بالميناء أو المنطقة الصناعية أو التشغيل أو غير ذلك. كما سجلت تجاوب السلطات المختصة مع هذه المطالب والمجهودات المبذولة، وإن كانت لا ترقى إلى مستوى انتظارات الساكنة. وهكذا سجلت كذلك أن توظيف المطالب المشروعة لساكنة المدينة من طرف السكرتارية المحلية لفرض نفسها في مرحلة أولى مخاطبا، وتجاوزها للمؤسسات في مرحلة ثانية، وتأزيم الأوضاع وتدبيرها خارج القواعد والقوانين الجاري بها العمل في مرحلة ثالثة، أدى إلى تعريض مصالح المواطنين للأضرار والمدينة لعدم الاستقرار. وفي نفس الاتجاه سجلت تفريط السلطات العمومية في الحزم المطلوب لفرض احترام القوانين ونطاق ممارسة الحقوق والحريات ووضع حد للتجاوزات في الوقت الملائم. كما سجلت اللجنة تبعا لما سبق تواتر مظاهر الاحتجاج وحالات الاحتقان المفضية إلى التجاوزات والتي بلغت مداها بمحاصرة الميناء. وسجلت كذلك تعنت محاصري الميناء طوال أسبوع كامل ورفضهم الاستجابة لمختلف مبادرات الحوار التي قامت بها كل من السلطات العمومية وبعض المنتخبين وكذا بعض أعيان المنطقة، مفضلين التصعيد ورفع سقف المطالب كما ونوعا، الشيء الذي أدى إلى حدوث خسائر اقتصادية نتيجة استمرار الحصار وتأجيل التدخل لفكه، حيث تمكنت اللجنة من تقييم الأضرار التي لحقت بالميناء في ضياع 850 كيلوغرام 850 طنا من الأسماك، وخسارة مالية تقدر بحوالي 6.5 مليون درهما. كما تسبب الحصار على الميناء في تأزم وضعية العاملين به. وفي هذا الصدد سجلت اللجنة أن قرار تسخير القوات العمومية لرفع الحصار على الميناء وفرض النظام فجر يوم السبت 7/6/2008 يستند على الدواعي السابق ذكرها. وهكذا تسجل اللجنة أن القوات العمومية وهي تنفذ هذا القرار وتشق طريقها نحو الميناء وسعت من نطاق تدخلها ليشمل بعض الأحياء بسبب ما اعترض سبيلها من متاريس ورشق كثيف بالحجارة على مستوى مدخل المدينة وحي اللمريم وباقي الأحياء في اتجاه الميناء، الأمر الذي أدى بها إلى تعقب الفارين عبر مختلف الأزقة. وقد أدى هذا التدخل الذي استمر لساعات إلى إيقاف بعض الفارين وغيرهم من المارة ومن داخل البيوت ومن داخل بعض البيوت كذلك. كما تسجل اللجنة بناء على الإفادات والمعاينات أن عملية التدخل على النحو المذكور أعلاه أسفر عن ما يلي: مداهمة عدد من المنازل وتكسير أبوابها، بعثرة وتكسير أثاث عدد منها، تكسير عدادات كهربائية لعدد من المنازل، ممارسة العنف ضد عدد من الأشخاص ذكورا وإناثا ومن أعمار مختلفة، إيقاف عدد من الأشخاص واقتيادهم إلى مفوضية الشرطة بمدينة سيدي إفني، السب والشتم والإهانة في حق عدد كبير من المواطنين، فقدان هواتف محمولة ومبالغ مالية وحيلي أثناء المداهمات. ورغم كل ما تم الترويج له لم يثبت للجنة وقوع أي حالة قتل، كما لم يثبت لها أي حالة اغتصاب سواء من منظور القانون الجنائي المغربي أو الاتفاقيات الدولية ذات الصلة بحقوق الإنسان. بالإضافة إلى هذه الاستنتاجات العامة المرتبطة بالأحداث، فقد ارتأت اللجنة الوقوف عند بعض الإفادات الخاصة نظرا لأهميتها، ندرجها على مسامعكم كالتالي: أولا، تصريحات شهود أكد البعض منهم تعرضهم للعنف والإهانة داخل مفوضية الشرطة بسيدي إفني، في حين أكد البعض الآخر عدم تعرضه لأي عنف أو إهانة داخل المفوضية. ثانيا، تصريحات ل4 نساء تفيد تجريدهن من ملابسهن بنفس المفوضية. وبخصوص حالتي الشاهدين المذكورين في هذا التقديم وفي التقرير العام، فإن اللجنة توصلت إلى ما يلي: فيما يخص حالة السيد إيشو محمد الذي صرح أنه تم إيلاج عصا في ظبره، انتدبت اللجنة بعض أعضائها لمصاحبته قصد إجراء فحوصات طبية
أثبتت أنه مصاب بمرض البواسير ليس إلا، وتسلمت اللجنة إثر ذلك بشهادة طبية تؤكده. احتفظ بها ضمن الوثائق المودعة لدى رئيس مجلس النواب. فيما يخص حالة السيدة مريم أيت محين التي قدمها رئيس فرع الجمعية المغربية لحقوق الإنسان بتيزنيت على أنها تعرضت للاغتصاب، وبعد أن مثلت شخصيا أمام اللجنة فإنها نفت نفيا قاطعا أن تكون قد تعرضت لأي اغتصاب، في حين أكدت أنها تعرضت للتعنيف داخل المفوضية. سيد الرئيس، السيدة الوزيرة، السادة الوزراء، السيدات والسادة النواب، إن اللجنة النيابية لتقصي الحقائق حول أحداث سيدي إفني ومن خلال ما توصلت إليه من استنتاجات قررت إدراج مجموعة من التوصيات ندرجها كما يلي. أولا، مطالبة الحكومة بمواصلة ومضاعفة الجهود التي تبذلها في مجال التنمية الاقتصادية والاجتماعية مع العمل على تنفيذ المشاريع التي تمت برمجتها بمدينة سيدي إفني ونواحيها، وكذا في جميع المناطق ذات الخصاص ببلادنا. ثانيا، تشجيع المستثمرين للاستثمار بالمنطقة بتحفيزهم جبائيا خاصة في قطاعات الصيد البحري والسياحة والصناعات الغذائية بهدف خلق فرص الشغل بالمنطقة. ثالثا، التعجيل بتأهيل الميناء ليكون رافعة للتنمية بالمنطقة. رابعا، إعداد برنامج تأهيلي للقطاع السياحي بالمنطقة نظرا لما تزخر به من مؤهلات سياحية واعدة. خامسا، وجوب التعبير عن المطالب وممارسة الحقوق والحريات في إطار القانون مع الاحترام التام للمرافق العمومية والممتلكات العامة والخاصة. سادسا، المعالجة الآنية للاحتجاجات والاعتصامات المخالفة للضوابط العامة باحترام تام للقانون. سابعا، دعوة اللجنة للهيئات السياسية والنقابية لتحمل مسؤوليتها في تأطير المواطنين، كما تدعو الدولة لتمكينها من الدعم اللازم للقيام بمهامها محليا. ثامنا، دعوة الإعلام الوطني بكافة مكوناته للقيام بواجبه في متابعة ومعالجة الأحداث الوطنية والمحلية وتمكين المواطنين من الحق في المعلومة، وذلك في إطار احترام القانون والأخلاقيات المهنية. تاسعا، متابعة كل شخص يثبت تجاوزه للقانون سواء من القوات العمومية أو من المواطنين. عاشرا، فتح بحث معمق لتحديد المسؤوليات في ملاحق المواطنين وقوات الأمن من تجاوزات. سيد الرئيس، السادة الوزراء، السيدات والسادة النواب، هذه هي مضامين التقرير الذي أعددناه داخل اللجنة والذي حاولنا تقديمه أمامكم باختصار، حيث يمكن الرجوع إلى التقرير التفصيلي الموزع قصد التدقيق والاطلاع على باقي التفاصيل. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا سيد الرئيس. شكرا للسيد المقرر.